ثوار الأقسام الداخلية جامعة بابل يقولون. ثوار الأقسام الداخلية جامعة بابل يقولون. ثوار الأقسام الداخلية جامعة بابل يقولون. الجمعة موعدنا. ثوار الأقسام الداخلية جامعة بابل. الجمعة موعدنا. طلاب الأقسام الداخلية جامعة بابل يساندون إخوانهم في ساحات الاحتجاج، ونقول لهم: احنا طلاب الأقسام اللي كلنا ما ننام وقلوبنا وياكم.